السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من هذا المكان، المهم هذه الرسالة موجهة لذاك الحمار، ذاك الكلب، ذاك وجه القصدير، ذاك الحمار ديالكم فروج ديال العروبي جواد الى ميلانو. المهم بغيت نقول لك الحمار، داكشي اللي كدير، داكشي اللي كدير فوتوشوب، داك التخربيق ديال امك دير على امك القواده، داك عايدة، داك القحبه ديال بني من الشيخه. الله يا ولد الشيخه، لعنة الله وعلى امك، نشد امك والله تنغيزك بالله، قسما بالله شد امك. كتقول الناس كتخلع، خلع خلع امك وخلع الطنجاويه، ديك القحبه، ديك القواده، داك الحمار اللي كتسير بال télécommande ديال الحمار اللي ولدك، وخلع داك سميت ديال ما داك غيتا العلاوي، وداك هو داك هدى الريف، هذوك الحمير، داك الكلاب ديالك، وخلع كنزه، داك عطا الله داك الامراض، وخلع الطريحه، داك الكلب، داك الهيشه. اما سيدك مراد قادر بني ملال كاع يخربها على امك، بني ملال نخرب على امك بالنفوذ ديالنا، الحمار اللي ولدك يا الكلب. والله ما تسال حتى لعبه، اقسم لك يمينا، لا انت لا زروالي لا طلياني لا خرا، اقسم لك يمينا طيح امكم سنانكم بالله، ما ديروا والو، فيكم غير الهضرة الخاويه وكتخلعوا العيالات داكشي. يا ولد الكلبة، يا ولد القواده، ياك انا موجود دابا، ياك عرفتيني، واجي عندي يلاه كتقول له غير نعرفو كذا، يلاه اجي نعرف امك راجل، يلاه قسما بالله ما تقدر تعتب ميلانو المخير في عائلتك، اقسم لك يمينا تنتقبل امك، نتقبل واخا امك متقوبه نزيد نتقبل امها، داك امك داك العايده، اقسم لك يمينا نتقبل امها، داك العين ديالها ترجع عورة، ترجع امها عورة امك، اقسم لك ترجع امها عورة. يا ولد الكلبة، يا ولد الهجاله، عط الله على امك. وانت الطنجاويه كتقولي لي الخيطانوس، ما الخيطانوس دابا وري امك داك الخيطانوس، بلاتي على امك، وري امك داك الخيطانوس، عندك ما ينفعك الجواد، عندك امك ما ينفعك الجواد، بلاتي عليك حق الله، بلاتي عليك الغداره الكلبة، الدين ديال يماك، بلاتي عليك، بلاتي القواده، نعط الله على الجانكيه الموسخه، انت ماشي جانكيه لامك كدقي لي باري، نعط الله على امك الكلبة، تفوع ديال امكم، غير الرباعه ديال الماجوس الموسخين، ما ديال امكم حتى حاجة، عندكم حتى avantage، حتى avantage ما عند امكم، غير الموسخات.